اهلا بيكم معانا مع الدكتور طارق عبد الحميد من ميدليرن. ودلوقتي انا عاوز بدي لمسه سريعه كده في معلوماتنا بتاع النهارده الكونتينوس ميديكال اديوكيشن عن الهايبرتنشن اللي معاه هايبوكاليميا. دي تخلينا افكر في ايه؟ يعني يوم ما عيان عنده الضغط عالي هايبرتنشن ومعاه البوتاسيوم واطي، لازم مخي كده ايه في مجموعه حاجات سريعه ايه لازم تيجي في بالي ايه في الاعتبارات، الا وهي تعالوا نشوفها ايه مع بعض. ان يكون العيان ده عنده برايمري هايبر الدوسترينيزم، يعني الالدوستيرون عالي وبالتالي بيعمل صوديوم وبوتاسيوم صوديوم ووتر ري ابسوربشن يقوم يعلي الضغط، وبوتاسيوم اكسكريشن يقوم يحصل هايبوكاليميا ويوطى البوتاسيوم معاه. يوم ما الاقي البوتاسيوم واطي مع عيان عنده الضغط، مخي لازم يضع الاعتبار ده ان هو يكون برايمري هايبر الدوسترينيزم بيسحب صوديوم ووتر بيعلي الضغط ويفرز بوتاسيوم اكسكريشن يقوم يوصل السيرم بوتاسيوم. طب في احتمال كمان يوز اوف بوتاسيوم لوزنج دايوريتكس، يعني انا مش بعالج الضغط بدايوريتكس، عيان الضغط اللي عنده ما يمكن واخد ثيازايد دايوريتكس مثلا في علاج الضغط، يقوم دي بتعمل دي بوتاسيوم لوزنج دايوريتكس، وبالتالي ممكن يحصل معاه هايبوكاليميا. يبقى يوم ما اقيس لعيان الضغط البوتاسيوم ولاقيه واطي ممكن يكون من الدايوريتكس اللي انا بديها، مش لازم يعني هايبردوستريزم، دي حاجه نادره لكن دي مور كومن. حتى ممكن حاجه ثالثه الليكوريش، العرقسوس، ناس شغاله عرقسوس طول النهار. العرقسوس ده فيه مواد كومباوندز ناتشورال كومباوندز ليها الدوستيرون لايك اكتيفيتي بالظبط، تقوم تسحب الدوستيرون كتير، تسحب صوديوم اند ووتر كتير وتعلي الضغط، تعلي الضغط وتعمل بوتاسيوم اكسكريشن، ما هي زيها زي الالدوستيرون، وتعمل بوتاسيوم اكسكريشن يحصل هايبوكاليميا. يبقى يوم ما انا الاقي عيان هايبرتنشن ومعاه هايبوكاليميا لازم افكر في الاحتمالات دي. تيجي الهايبر الدوسترينيزم، اليوز اوف بوتاسيوم لوزنج دايوريتكس، او واحد بيستخدم عرقسوس وليكوريش. طبعا ابروتشز مختلفه، واحد بيتكلم على جراحه غالبا، واحد ان احنا نظبط الادويه اللي بياخدها، واحد نقول له ما تشربش عرقسوس، يعني مش اكتر. فيبقى انا عندي هنا 3 حاجات دايما اضعها في اعتباري لما اشوف حاله هايبرتنشن ومعاها هايبو كاليميا. والى اللقاء مع نقطه اخرى باذن الله. شكرا جزيلا.